السلام عليكم، شلونك يا ربع؟ جايب لكم اليوم الحلقة الثانية من Trim Oil، اللي هو رحلة البحث عن النفط، الحلقة الثانية. فالحلقة بدنا شو بنسوي؟ اي غلط سويناه الحلقة الاولى هالمرة تعلمنا منه، خلاص الان الوضع المفروض يكون perfect في الحلقة. بحاول اطور كم شيء كم بط شفت الحلقة اللي طافت، فاهم شيء لا تسلك subscribe ما مشترك، وعشان لا اطول عليكم بسم الله نبدا. المهم يا اخوان، تذكرون اخر حلقة كان عندنا 6000 وكنا مديونين، ولحد الان في بيوت قاعد تنبني. اللي ما يعرف سالفة هذه البيوت يا الربع شنو، كل بيت له ميزة. مثلا شو اخر بيت اللي تو انبنى؟ هاي حق الاحصنه. مثلا بزيد الاحصنه بمثلا الحجم اللي يكون ورا الصندوق اللي يجمع فيه ال oil يكون اكبر، السرعة يمديك السرعة بعد. خلينا نشوف حق الديون، شو السالفة؟ هل شو ابى ادفع له شلون؟ والله ما ادري شلون ادفع له يا ريال، اصلا ما عندي فلوس. فالان ايش بنسوي؟ ما يمدينا اصلا نشتري ولا شيء. فالان شو بنسوي؟ على طول بناخذ ارض وعلى طول بنبدا. بسم الله، land auction اللي هو المزاد، فنختار وين نبي. انا ابي هذه، ان شاء الله انه ما حد يزود عليها، انا واضح انها جامدة. حلو، ما حد تاوش. بسم الله، على طول ننطلق. وبدينا، وترى يا الربع طلع في زر حق انك تسرع الزمن. ما كنت ادري الحلقة اللي طافت، اقسم بالله انه كان يعني شيء بيسرع الحين، بيسهل علينا وايد اللعبة. على طول شو نسوي؟ نجيب الولد ونجيب اثنين، بس اثنين، ما نجيب نفس اخر مرة جبنا ثلاثة ونكبنا فيهم. اللي صار 90 دولار، nice والله يا شباب. وين جايين؟ انا حاط اثنين مو عشان تلتقون، لا. ايوه راح يمين، حلو. والله قاعد يلحقون بعض، طولوا ترى بشكل مو طبيعي. ايش دعوه؟ شو الارض انا ماخذها؟ تخيل يا ربع 20 يوم عشان يلقون. خل نسرع الزمن. ايوه شوفوا والله العظيم انه يفك ازمة. فالان شو نسوي؟ نحط ال R، نحط الاثنين ونتاكد وين. خلينا نجرب يسار شوي، نبدي نسرع الزمن ونطلع الاسهم بيسار، يسار اكثر. تكفى، وين؟ يمين. ايوه بالضبط بدنا، حلو. الان نجيب له على اليمين، اتوقع انه يمين هالمرة شوي، يسار حرام شطفنا. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. الان شو نسوي؟ على طول نجيب الخيول، نجيب ثلاثة شي. لا ما يمدينا، okay ونبيعهم، نبيعهم خلاص. الاحصنة على طول يروحون يبيعون. احلى شيء تسريع الزمن يا الربع، اقسم بالله انه يفك ازمة بشكل مو طبيعي. ونجيب الخيل الثالث، حلو. لحد الان الوضع تمام. شو نسوي؟ نكبر ال wire، wire كلكم كلكم نكبر ال wire حقهم كلهم. بعدين شنو؟ كلكم روحوا بيعوا، كلكم روحوا بيعوا، لان شنو 91 سنت يجي منه. وتصدق شو نسوي؟ خلني اجيب soil اسمه زين وحطوه، خلي يحطونه هناك احسن. ابى ابيع لما يصير دولار، اشوفه احلى. تقريبا صار قريب الدولار، فخلي يبيعون، مو مشكلة، خلي يبيعون. ودي يا ربع شو اسوي بعد؟ اجيب ولد ثالث يقول لنا عشان احس ابي oil اكثر. سرع الزمن ولقى، let's go. زين دقيقة وخر انت، ونجيب الدر الثالث وما يمدي احطه، لانه في soil هني. okay نحطه يسار، وديه يمين هني. سرع الزمن، تشوف بعد شوي تحت. وين يا ابن الحلال تقص علي انت؟ ايوه حصلناه، مو مشكلة. ونوسع ال wire من داخل. ولا 75 دولار، لا ما تبيع 75 سنت، ما تبيع ريال. خزنوه خزنوه بال soil وخلص الهني، مو مشكلة مو مشكلة. صدقوني يا ربع الارض احسها مو بوايد جامدة، احس يمدينا نستغل زيادة. نجمع بال soil، وهل اقدر اطور final month؟ لا تكفى والله يا الربع ابدا ما استفدنا شيء. عندي 1500 بس، تخيلوا والله حرام، والله انه حرام. أوه لا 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 لا، جبنا العيد، جبنا العيد، جبنا العيد، جبنا العيد، جبنا العيد، جيب خيول، جيب خيول يا ابن الحلال. جبنا العيد، جبنا العيد والله يا الربع، جبنا ام العيد. يا الله شوف يخرب بيت الارض، والله ما عرفت استغلها. اي والله اني ما عرفت استغلها، والله طلعنا بخساير يا الله. وانا قاعد اقول من تعلم الحلقة اللي طافت وما ادري شنو، والله كلام خرطي يا ريال. اوف شي فتح مطعم من زين، شنو؟ اوه يا رب هذه حلوة. الحين شنو؟ فالمطعم بيجوني ناس يعطوني عرض، مثلا خلينا نشوف اول واحد يعطينا شنو عرضه. يقول ان اللي على اليسار يا رب تعرفون في مكانين يبيعون oil، اللي على اليسار ما راح يقل عن 75 سنت السنة الجاية، بس اسمه ادفع له 1800. والله انك تخسي، والله ما يسوى والله. شوف عرض ويليام الثاني، يقول ربع عرضه جامد بس ما فهمت بالضبط ايش بينقصني. يقول ادفع لي 600 دولار وراح انقص عليك 38% من الادفاع، شيء شي ما ادري شنو هو، بس ندفع. دام 600 ما يسوى 600 صراحة، فندفع له. هذا المكان جامد، لازم ارجع له بعدين. الان ايش بسوي؟ بشتري ارضية وبيتبقى عندي 1000. لازم احاسب، لازم احاسب، لازم ما اطمع. شفتي قبل شوي طمعت وش صار؟ لازم ما اطمع. تخيل لا ما اقدر اطور ولا شيء. اي والله ما اقدر اطور ولا شيء، يعني حرفيا جبت العيد. المهم ناخذ ارضية. وابي ارضية زينة يرحم شكلكم. باخذ هذه في الزاوية اللي جنب البحر، ما اتوقع حد بيتهاوش عليها. والله تهاوش عليها، ما عندي فلوس. الله يقطع ابليسك، ان شاء الله ما تتهنى فيها. ناخذ هذه العودة، حلو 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 حلو، وننطلق. اوه لازم 2000، ما عندي فلوس، جيب 1000. شكرا الله. والله يا ربع مديونين وجايبين ام العيد، بس باذن الله هذه المرة راح تجيب فلوس اكثر واحد باذن الله. الان احنا January 1 وعندنا سنة كاملة، فحرام نضيعها حرام. شو نسوي؟ نجيب الولدين ونسرع الزمن، لازم نسرع الزمن عشان لا يطولون علي. ولقى. okay حلو، نجيب ال drill نزله تحت اكثر، شي في النص تحت. ما لقى. يسار تكفى يا ابني. okay لقى لقى، nice nice nice. ونجيب خيل وعطون بيع على اليسار، يبيع بدولار. ولقى الثاني، لقى الثاني، وجيب جيب الحصان الثاني، جيب ثلاث احصنه، بيعوا كله على اليسار، كله على اليسار، كله على اليسار، كله على اليسار. وكبر ال wire من الداخل، كبر كبر. اوه بدا يقل، الله لا يوفق عدوك. بس بيع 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 بيع. اذا قل عن 70 وقف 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 بسرعة، خذوه خذوه. يا الله بتيني فاتورة الحين بسبة التسرب اللي صار. لا تبيعون 40 سنت على ايش تبيعون؟ نجيب soil، نحط ال soil هني في النص. احس يا الربع في زيادة، خلنا اكمل تحت يسار. والله اني حاس ولقى لقى. خلينا نكمل شوي. okay ما لقى، معليش خلينا نكمل هني. والله سوينا سالفة، سوينا سالفة على الفاضي. ما انا موقف كل شيء. كمل كمل، ولا ما عندي فلوس. بيع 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 بيع. بعدين نفتح هني ونفتح اليمين. انا جبت العيد هني، والله جبت العيد هني يا الربع. سرع الزمن وصار بدولار، لازم نستغل اللحظة. وخلينا نجيب ولد خليه يساعدنا شوي. زين كله كله بيعوا على اليمين، كله بيع على اليمين باذن الله. هذه لحظته. ولا لقى. جيب ال drill نزله تحت. يا رب ان لقيته. يسار. okay يسار شوي صح؟ يا ابني وين؟ ناوي تقزرها علي. يا رب شو سويت؟ يقطع ابو الضيقة يا شيخ، ما ادري وينه، ما اقدر اكسره صح؟ والله جبت العيد والله. ازق فيه يا شيخ. ولا تبيع على اليمين 30 سنت، بيعوا على اليسار، بيعوا على اليسار. ما اقدر اكسره صح؟ ما ظنيت تقدر كسره. والله سوينا سالفة من غير سنع. لقيته، لقيته يقطع ابو الضيقة. لقيته. كلها بيع على اليسار، كلها بيع على اليسار. خلينا نجيب ولد ثالث ساعدنا شوي. لقى. زين خلينا نسحب من هني. يا رب انه قريب، مو بيني. تحت تحت اكثر. لقيناه. okay لقيناه، حلو حلو لقيناه. وبيعوا على اليمين، بيعوا على اليمين يا حبايب، بيعوا على اليمين. هالمرة بدينا نستفيد. كم باقي شهر؟ احنا باقي 1 2 3 4 5 6 شهور. فعندنا عندنا حلو، عندنا عندنا شو نسوي؟ نكبر شو اسمه ال wire، لان يبينا بسرعة بسرعة يجينا. هاي صار ب70، بدأ يخون بس ما عليه. okay بيعوا على، بيعوا على اليسار، بيعوا على اليسار لانه صار ب50. خلينا نسحب عليه. كم باقي؟ باقي 5 شهور. ودي يا الربع اكمل احفر اشوف هل في شيء. لا انا سويت اندمجت. انا اندمجت، ما في شيء، ما اتوقع انه في شيء. خلاص لا نكمل نحفر لان الوضع سويت مسخرة اقسم بالله بشكل مو طبيعي. باقي لنا 3 شهور لحد الان الوضع طيب. خلينا نحفر هني، ممكن نلقى شيء. كلها كلها تحت ما في شيء. روح يمين. damn لقيت. حلو حلو حلو، ما عليه ما عليه. وكبر بسرعة، كبر. عندنا وبيعوا على اليمين، بيعوا على اليمين. جيب جيب حصان ثالث. بيعوا على اليمين، بيعوا على اليمين بسرعة بسرعة بسرعة. باقي لنا شهرين، الوضع طيب لحد الان. بيع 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 بيع، حتى لو 60 سنت بيع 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 بيع. Final month، فبيعوا اي شيء عندكم، بيعوا اي شيء عندكم، بيعوا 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 بيعوا. وخلص خلص يا الربع. اشوف هالمرة حللناه، عندي 14,000. هالمرة حللنا الوضع. شوفوا اقسم بالله تطور. صح اني جبت العيد، والله كان يمديني اكثر. تخيلوا جبت 21,000، بس بسبة المسخرة اللي انا سويتها، ودي واحد يمين واحد يسار واحد فوق، اكيد بجيب العيد. فصار عندي 10,000 ومع التسرب اللي صار. بس لحد الان، هل انا اكثر واحد؟ انا اكثر واحد اقسم بالله ديم. والله الان احنا في تطور تطور، يعني فهمت الوضع شلون الان. المهم نرجع للمطعم نشوف العروض اللي عندهم. واحد اسمه اونو، اونو ولا مونوبولي. المهم يا رب هاي شو يقول؟ الشركة اللي على اليمين ما راح يقل عن 71، يعني 71 وفوق، بس ادفع لي 1000. صراحة بقبله. بتسألوني ليش؟ لان تذكرنا قبل شوي وصل 40 50، خون بالاخير. يقول على اليمين راح يبقى في 71 وفوق، مهما يصير ما راح يقل. هاي استثمار جامد. okay باخذ العرض. نشوف ويليام اخر مرة عطانا شيء جامد. واليوم مرة ثانية رجع لنا نفس السالفة اللي قبل، راح يقول اخفض لك الادفاع بس مو ب 38، 14%، 200 دولار. 200 دولار ما تسوى يا ريال، خذ. حلو، الان تشوف ويليام شنو mayor steps، get mayor steps mayor free of charge، مجاني. شو السالفة؟ يقول خذ واحد منهم في الوسط، ناخذ ثلاثة. ايوه ترى قاعد يقول بد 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 يا رب، قاعد يعطينا نصائح بداهية، يعني يقول لي شنو؟ لا تخلي واحد مطور وواحد مو مطور لانه بيصير بطيء. ندري زين. المهم انه قصة صراحة كل شيء بداهيات. وتصدقون يا الربع اني اقدر اشتري تطويرات؟ خلني اشيك، ما اللحظة ما ابي اسوي فيهم اي شيء. تكفى يا الربع مفيد. تقتل الاولاد صح انهم يطولون لما يصيدون لي ال oil. هاي يقول لي هل انت تعبت من هالشيء؟ انا اسرع لك اياه. بس دقيقة برجع له، بس دقيقة خلينا نشوف شيء ثاني. خلينا نشوف ال gears اللي هني، ما اقدر اشتري ولا شيء. اوه يطور لي ربع الحجم ال soil اللي هو الخزانة. صراحة الان ما راح اطور شيء، احتاج الفلوس صراحة. انا شو بسوي؟ اعطيه باخذ المدينة الثالثة. وين ابي؟ ودي هني والله اني جامدة، يا رب انه ما حيتهاوش عليها. تكفى والله تاوش وياك يا شيخ، والله تاوش وياك والله العظيم القم يا شيخ، والله بط كبدي ماني دفعت 4000. كان خليته تاخذ ارضية. ما عليه، بسم الله ننطلق. وصار عندنا بس 5000. يا الله يا العيد. يلا ما عليه ما عليه. شو يا الربع؟ اليمين قال ما راح تقل عن 75، من على طول بدت بدولار تنباع. نجيب ولدين على طول ونسرع. احلى شيء التسريع، اقسم بالله الله يجزاه خير راعي اللعبة يا شيخ. ولقى، ونجيب ال drill ونحفر تحت شوي يسار. فوق. يا الله يا الضيق. المهم شو نسوي بعد؟ نحفر على طول ونجيب احصنة، وعلى طول يبيع على اليمين، على طول يبيع على اليمين. واي لقى، ونجيب نوديه شوي يمين احس. حلو، اول مرة نجيبه صح، nice. نجيب ثلاث احصنة الان، كله كله على اليمين، كله على اليمين، كله على اليمين، كله على اليمين. مهما صار بنقعد بس نبيع. قال عن 75. يا النصاب يا ويليام، اقطع ابو النصب يا الربع، النصب علي. المهم ما علينا، نجيب ولد ثالث. بعد شو اسوي؟ النصب علي بعد شو اسوي؟ في تسريب، في تسريب. يا الاحصنة الله لا يوفقكم. جيب احصنة، جيب مليون حصان وكلكم بيعوا على اليمين، لا بيعوا على اليسار انه اغلى. واي لقى انه خليه مني انزل شوي يسار، ويا رب انه في بعد شوي يسار. تكفى يعني يمين بالضبط. let's go. ونكمل نبيعوا على اليمين، بيعوا على اليمين، صار بدولار، بيعوا على اليمين. كبر ال pipe، كله كله بيعوا يمين، كله بيعوا يمين. باذن الله الان ما بنطلع الا فوق ال 20000 باذن الله. نبي حصنة زيادة لان ما نبي يكون في اي تسريب. نسرع الزمن، كم باقي لحد الحين؟ باقي باقي. المهم نجيب شو اسمه، ودي اني اكمل احفر، ممكن انه في شيء. لا يا غبي ايش سويت يا الله؟ احفر تحت، يسار شوي، يمين شوي، يسار شوي، ما في شيء. لا والله في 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 في، لقيت لقيت لقيت. nice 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 nice. ونكبر ابو ال wire، اقسم بالله سوينا مسخرة. ونكمل، نكمل شوي يمين، ما في، يسار يسار، ما في شيء، فوق. اقسم بالله يا الربع مسخرة، مسخرة بشكل مو طبيعي. ما في شيء، ما في شيء، خلاص تصفي. خلينا نجيب ولد رابع. ودي القى ليه لحد الحين. وعلى اليسار اغلى، واروح ابيع على اليسار. لا صار اليمين اغلى، معليش سويتكم مسخرة بس لقى. زين اقدر اجيب واحد رابع، اقدر اجيب واحد رابع. نزل يا عم بعد يسار شوي، بالضبط جبناه. nice. كبر على طول wire، خلنا كبره زيادة. ايوه ودي اشوف اكثر، هاي كبر شوي زيادة اشوف. nice والله nice يا الربع. بيعوا كله على اليمين، كله على اليمين. صار عندنا كم؟ كم باقي؟ واتوقع انه في عيد، والله اتوقع انه في شوي عيد. انزين خلينا نجيب ولد خامس. جبنا 10000، حلو جبنا 10000 لحد الان الامور طيبة. نشوف وين بيحصل. والله طول ما يحصل تصدق. اتوقع انه خلاص ما في شيء. دخلنا في نوفمبر، باقي شهرين وعندنا 15000. okay عندنا 15000 يا رب. ما لقى، ما لقى. اتوقع خلاص هاي اخر واحد، اللي في النص اخر واحد الظاهر. و final month. بيعوا اللي عندكم يا رب، بيعوا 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 بس بيعوا. نسرع الزمن ونشوف. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، بس كان باقي حبة بس ما عليه. ويا الربع طلعنا بربح، تقريبا ربحنا 26000 بس بسبة التطويرات واللي صار. صار عندنا كم؟ 15000 او تقريبا 16000. اقسم بالله ان تطور جامد، من كنا خسرانين بالسالب ل 15000 وفوق. شوف الان على واحد وانا على واحد يا المنو بالبلشتية. والله فلوس معلم مني تصدق، يعني ريكارديو اعلى مني. خلينا نشوف تطويرات. خلينا اول شيء دقيقة خلينا نرجع لذولا. اي نصاب يا اونو، والله انك نصبت علي، استغفر الله العظيم مو متأكد. وترى زادوا زادوا يا ربع. اكا بارني هني شو يقول بارني؟ I can offer you a 50 discount on those. يا الربع يخرب بيتك يا بارني، يقول بعطيك 50% discount على اي غلطه تسويها. يعني شفت قبل شوي مثلا سويت تسريب ينقص 50%، مثلا التسريب كلفني 2000 ينقص مني 1000، تخيلوا، وب 200 دولار. okay حبيبي خذ ال 200 حقتك. ونشوف عند النصاب هاي. لا والله انه كريه. هيلي، نشوف هيلي tired of the prices. والله اني خايف منك، بس لا ما باخذه ما باخذه. لا لا، يقول لي على اليمين ما راح ينقص عن 0.77%، مو بالمية، قصدي 77 سنت. فلا ليش برفض؟ ان 2000 دولار، 2000 دولار ليش؟ نرفض اونو، نرفض حق اونو بعد. نشوف ويليام، ويليام اسطوره. ويليام رجع لنا بنفس السالفه، بس المره ب 700، قبل كان 600. ويليام ما بينا نطمع، بينا نطمع. والله يا ربع ما ادري سالفته هذه، فالمره ما راح اقبله. انا عندي 23000، ودي اطور شيء يا ربع. صح، انا شو اسوي لما اوسع ال wire للحين يسحب اكثر؟ هاي شنو؟ اقدر اوسع ثلاث مرات، تخيلوا شوفوا العمق. فانا شكلي باخذ ذي، لان اخر مره كان يمديني ابيع اكثر، بس بسبة هذا الشيء طول عندي شوي. بس قبل ما نستعجل خلينا نشوف، خلينا نشوف. يا الربع جامد اللي باخذه. صح قبل شوي قاعد الف يمين يسار يمين يسار عشان بس اوصل لمكان معين. هاي شنو؟ اذا حطيت wire اقدر احط وايرين ورا بعض. صح، لا بس كان يمديني wire واحد اللي اوصله، الحين لا وايرين. شوفوا نفس اللي في الصورة قاعد يصير. فباخذ ذي، مع انه والله ودي اخذ هاي حق السحب اكثر، بس باخذ هاي. جامد جامد. فبسم الله نتوكل على الله. و12500 شريناه يا معلم. نشوف الاحصنة بعد الحين نبدأ نشتري. Keep track of how many horses you have with handy horse counter. والله هذه ما اعرف سالفتها، اخر مرة شرحتها والظاهر اني اصلا غلطان. نسحب عليها شوي. وشكلي باخذ ذي، لان الاولاد يطولون لما يلقون لي ال oil، فشكلي باخذ ذي وايد بيفيدني، فباخذه. كم يتبقى عندي؟ 3000 ريال. حلو، اتوقع بس يا نشتري كل شيء من كل محل اللي نقدر عليه. بس والله يا ربع صارت الفيديو، من الفيديو عجبكم الله يعطيكم العافية على التفاعل اللي صار في أول حلقة. شفت التفاعل قلت على طول أصور الحلقة الثانية، وبإذن الله بكمل هذه السلسلة لأن اللعبة جامدة بشكل مو طبيعي. ولا تنسى ترى كل مواقع التواصل الاجتماعي حقي تحت، كل حساباتي بتكون تحت، وال Kick بعد حقي تحت، فحياكم جميعا. بس والله يعطيكم العافية على المشاهدة، لا تنسى like subscribe إذا ما كنت مشترك. كان معكم علي، مع السلامة.